هذا هو الجزء الثاني من درس المادة والخصائص الحرارية. ما هي النتائج المترتبة على عملية التمدد؟ إذا ركزنا بالسكك الحديدية راح نلاحظ أن بينها فواصل. فالفاصل اللي هنا واضح بالصورة هذه، المسافة هذه اللي بين الحديدتين، هذه المسافة مهمة، لأن إذا ما كانت موجودة هذه الفواصل في الأيام الحارة راح تكون هذه السكك الحديدية معرضة للتقوس. فعشان نتجنب هذا التقوس راح نحط مسافات مثل ما أنت شايف، ونحط وصلة فيما بينهم تربط فيما بينهم. وهذه المسافة مهمة تحمينا من خطر التقوس. وأيضا إذا لاحظنا الجسور راح نشوف أنه هو عبارة عن عدة أجزاء تتخلل هذه الأجزاء فواصل من أجل عملية التمدد. لما تتمدد هذه الجسور فإذن في مسافة معينة تتمدد خلالها. فإذن لما تتمدد الجسور في اليوم الحار راح يتمدد الجسر، وهذه المسافات اللي بين الفواصل راح تضيق. فإذن سطح الطرق الخرسانية ممكن تكون مقسمة إلى أجزاء، هذه الأجزاء تتخللها مادة لينة تنضغط مستجيبة لتمدد الطريق وقت الصيف. لكن بهالأيام هذه ممكن نحن نصنع خطوط السكك الحديدية من سبيكة فلزية، وهذه السبيكة الفلزية لها خصائص معينة أن هي تتمدد قليلا، وهذا يغنينا عن الفواصل الكبيرة اللي ما بين السكك الحديدية. لكن بعض العبوات الزجاجية ممكن أن هي تتهشم لما أصب ماء ساخن فيها. السؤال ليش؟ هذا الزجاج لسطح داخلي وسطح خارجي. لما أصب الماء داخل هذه الزجاجة فالسطح الداخلي للزجاج راح يتمدد بصورة أسرع من السطح الخارجي. فلما تصير هذه العملية سطح يتمدد أسرع من السطح الآخر راح يتهشم الزجاج ويتكسر. علل نستخدم زجاج البايركس بدلا من العبوات الزجاجية لوضع السوائل الساخنة، لأن زجاج البايركس راح يتمدد بشكل قليل لما تحط شيء ساخن فيه. عشان كذي الأمهات غالبا ما يستخدمون البايركس. فمن خصائص البايركس أن تمدد له مو عالي، وبالتالي ما راح يتهشم مثل الزجاج العادي. علل نستخدم الزجاج المقسى كبديل للزجاج العادي، لأن الزجاج المقسى فيه مواد كيميائية تقلل من احتمال التكسر والتهشم. فإذن إذا أبي أستخدم زجاج وأحط فيه شيء ساخن عندي خيارين، يا أما أني أختار البايركس أو أني أختار الزجاج المقسى. الزجاج المقسى راح أختاره لأن فيه مواد كيميائية تقلل من عملية التمدد. التمدد مو مقصور بس على المواد الصلبة، أيضا المواد السائلة والمواد الغازية تتمدد. لكن شنو هو الدليل على تمدد المواد الغازية؟ راح أجيب وعاء، هذا الوعاء في بستن أو مكبس، وتحت المكبس في عندنا هواء، وهذه هي جسيمات الهواء. أول شيء راح أرفع من درجة الحرارة، راح أسخن. لما أسخن جسيمات الهواء راح تتباعد عن بعضها البعض، يعني الهواء قاعد يتمدد. فلما يتمدد راح يدفع المكبس ناحية الأعلى، هذا دليل أن الهواء زاد من ناحية الحجم. الحين شو يصير إذا سويت العكس؟ إذا خفضت من درجة الحرارة، لما أخفض من درجة الحرارة حجم الهواء راح ينخفض لأن هو في حالة انكماش، فما راح يدفع المكبس ناحية الأعلى، المكبس وقتها راح ينزل ناحية الأسفل. فإذن هنا عندنا متغيرين نبي ندرسهم، اللي هو درجة الحرارة والحجم. لكن انتبه في هذه الحالتين الضغط ثابت. فلما أثبت متغير أعرف أني أبي أدرس المتغيرين الثانيين. ما هي العلاقة ما بين درجة الحرارة والحجم؟ لو تلاحظ إذا زدنا من درجة الحرارة ارتفع المكبس نتيجة تمدد الهواء، لأن الهواء زاد من ناحية الحجم فرفع لي المكبس لناحية الأعلى. لكن مو معنى هالكلام أن الضغط هني غير عن الضغط هني، لا، كلهم نفس الشيء، لأن نسبة التصادمات مع جدران الوعاء مع المكبس نفس نسبة تصادمات جسيمات الهواء مع جدران الوعاء ومع المكبس في هذه الناحية.
فالضغط ثابت لكن الحجم هو المتغير نتيجة تغير درجة الحرارة. فحط هذا ببالك، لأن هني الهواء ساخن فتمدد الهواء والمسافات البينية زادت ما بين جزيئاته، أما هني الهواء انكمش وبالتالي المسافات البينية قلت، فالضغط هني مساوي للضغط هني. فصحيح أن جسيمات هذه الهواء قاعد تتحرك بسرعة أكبر، لكن لاحظ بعد المكبس عنهم، هني تتحرك بسرعة أبطأ لكن لاحظ أن قرب المكبس عنهم، وبالتالي الضغط هني متساوي لأن نسبة تصادمات هذه الجسيمات مع المكبس ومع الجدران مساوي. نبي نعرف شو يصير لما تتوازن قوة دفع جسيمات الهواء إلى الأعلى مع وزن المكبس إلى الأسفل. احنا قلنا من قبل أن الضغط هو القوة على المساحة، فالضغط اللي تبذله جزيئات الهواء نحو الأعلى على المكبس يساوي ضغط المكبس ناحية الأسفل على هذه الجسيمات. فبما أن الضغطين متساويين هذا يعني أن الضغط في هذه الحالة ثابت، وعند ثبات الضغط لما أقوم بالتسخين أرفع من درجة الحرارة، فإن الحجم راح يزداد لأن الهواء راح يتمدد ويحرك للمكبس للأعلى. الحين إذا أنا سخنت والمكبس هذا ما تحرك، شنو معناته؟ هذا معناته أن الحجم راح يكون ثابت، أما الضغط راح يكون متغير، راح يزداد، لأن الحجم إذا ما كان ثابت فهذا المكبس راح يتحرك سواء للأعلى أو للأسفل. إذا تمدد الهواء راح يتحرك للأعلى، وإذا انكمش الهواء راح يتحرك للأسفل. لكن حط هذا ببالك، إذا ضغط جسيمات الهواء على المكبس يساوي ضغط المكبس على جسيمات الهواء، راح نقول أن الضغط ثابت، ولما نسخن هذا يعني أن الحجم راح يزداد ويرفع لي المكبس للأعلى. فإذن الجواب أن ضغط الهواء راح يكون ثابت ولا يتغير أثناء تمدد الهواء. شو يصير إذا سوينا العكس؟ إذا ثبتنا الحجم وقمنا بعملية التسخين، أكيد الضغط راح يتغير. ثبتنا الحجم يعني أن المكبس ما راح يرتفع ولا ينزل، وإذا قمنا بعملية التسخين هذا يعني أن هذه الجسيمات راح تهتز أكثر فتشكل ضغط على هذا المكبس، لكن المكبس ما راح يرتفع. هذا يعني أن الضغط عليه راح يكون كبير. فلما يكون الحجم ثابت وزدنا من درجة الحرارة راح يصير بالضغط؟ راح نشوف أن الضغط هذا راح يزيد. ليش؟ لأن نسبة تصادم هذه الجسيمات مع المكبس ومع جدران الوعاء راح تزداد لأن حركتها ازدادت. فإذن في التجربة السابقة ثبتنا الضغط ونبي نعرف العلاقة ما بين الحجم ودرجة الحرارة، أما في هذه التجربة ثبتنا الحجم ونبي نعرف العلاقة ما بين درجة الحرارة والضغط. فشفنا أن درجة الحرارة تتناسب مع الضغط تناسب طردي عند ثبات الحجم، وشفنا أن درجة الحرارة تتناسب مع الحجم تناسب طردي عند ثبات الضغط. فإذن خلونا نطلع باستنتاج أن تي تتناسب مع الحجم طرديا إذا كان الضغط ثابت، وأن التي تتناسب مع الضغط طرديا إذا كان الحجم ثابت. فحط هذا ببالك، لازم أثبت العامل الثالث إذا أبي أعرف العلاقة ما بين متغيرين. أما إذا كان المتغير الثالث غير ثابت هذا يعني أني ما أقدر أعرف العلاقة ما بين هذيل المتغيرات، فإذا لازم أثبت واحد وأعرف يصير بالثاني. فإذا نلاحظ هني ثبتنا الحجم لكن مع زيادة درجة الحرارة الضغط زاد، وبالتالي المكبس أيضا ما راح يتحرك. فإذا التناسب ما بين الاثنين هذا يعطينا قانون اسمه قانون تشارلز، أما التناسب ما بين درجة الحرارة والضغط يعطينا قانون اسمه غاي-لوزاك. رتب حالات المادة من الأكثر تمدداً عند رفع درجة الحرارة إلى الأقل تمدداً. فإذا راح ابتدي بالأكثر. الأعلى تمدداً لما أرفع درجة الحرارة هي المادة الغازية، وبعدها المادة السائلة، وأقلهم كلهم من ناحية التمدد المادة الصلبة. فإذا الأكثر تأثراً بالحرارة هي المادة الغازية، بعدين السائلة، بعدين الصلبة. السؤال ليش الترتيب صار بهالطريقة؟ ليش المادة الصلبة
هي الأقل تمددا. احنا نعرف أن المادة الصلبة الروابط اللي فيها ما بين الجسيمات تكون أقوى، بخلاف المادة الغازية اللي هي الروابط تكون شبه معدومة وضعيفة، وبالتالي المادة الغازية هي الأكثر تأثرا بالحرارة لأنها راح تهتز، وبالتالي تحتل مساحة أكبر وحجم أكبر من المادة الصلبة. كل هذا بسبب قوة تجاذب ما بين الجسيمات. لكن في استثناءات للكلام اللي أنا قلته. على سبيل المثال في سائل اسمه سائل البرافين. هذا السائل يتمدد بسرعة كبيرة لما احنا نسخنه، وهذا السائل يستخدم في الأشياء التجميلية للإنسان، وأيضا يستخدم في تحضير الأنسجة الحية في كليات الطب. ولازم نعرف الشمع اللي احنا نستخدمه بالظلمة هو أيضا عبارة عن برافين. لكن مرة ثانية، شنو هي النتائج المترتبة على التمدد الحراري؟ لازم تعرف أن البنزين اللي هو وقود السيارات يتمدد بسرعة كبيرة في الأيام الحارة وقت الصيف، فممكن أنه يتمدد، ولما يتمدد احنا نعرف أنه يحتل حجم أكثر، وبالتالي راح يرتفع المؤشر على سبيل المثال ويصير الناحية. فهذا المؤشر راح يخدعك بالصيف لأن البنزين راح يتمدد وبالتالي يحتل حجم أكثر، فالمقياس هذا راح ينخدع أيضا بعملية التمدد، فيتغير المؤشر ويعطيك وهم أنه هو للحين في بنزين، لكن في الحقيقة البنزين راح يخلص وممكن تطفي السيارة عليك. وأيضا ممكن ننخدع مرة ثانية لما نعبي البنزين فل. لما نعبيه فل راح يسخن بحرارة الصيف، لما يسخن راح يفور ويطلع لبرا. فإذا لازم ندير بالنا بالصيف على القراءات الكاذبة لعدادات الوقود في وقت الصيف، لأن البنزين يتمدد أكثر، وممكن يعطيني قراءة وهمية أو قراءة كاذبة بأن الخزان مملوء وهو ليس كذلك. في ملاحظة لازم تعرفها قبل ما انهي الفيديو، أن إذا تمددت مادة معينة هذا مو معناته أن جسيماتها اللي هي ذراتها وجزيئاتها راح تصير أضخم، لا، هي في الحقيقة أنها راح تكتسب طاقة حرارية فتتحرك أسرع وراح تشغل حيز من الفراغ أكبر، لكن حجم الجسيمة نفسها ثابت وما يتغير. ولازم نعرف لما تتمدد المادة الصلبة راح يكون من الصعب عليها أن تدفع جسيماتها بطريقة نفس طريقة المادة الغازية، وعشان كذي يكون تمدد المادة الصلبة قليل، فهي تدفع جسيماتها لكن مو بطريقة كبيرة مثل المادة الغازية أو المادة السائلة. فحط هذا ببالك بسبب المسافات البينية الكبيرة ما بين جسيمات المادة الغازية. هذا يخلي تمدد المادة الغازية سهل ويخلي تمددها كبير، وعشان كذي يكون من الأسهل أن المادة الغازية تتمدد وتشغل حجم أكبر. فمثل ما أنت شايف، عشان كذي المادة الغازية من السهل عليها أن تدفع جدران الوعاء، ترفع المكبس، وهي من السهل أن تأخذ حيز كبير لما نسخنها لأن جسيماتها متباعدة، مو مثل المادة الصلبة.